እግዚአብሔር አመስግኑና ወዲያውም ሰኩኒሮ እንስብከት እዚህ ትቀን ምስጢሩ ግን ዛባልደት ክርስቶስ ስለሆነ ፈሉ ወዲያከ ማርያም አድነን ይዋልሃን የማይብዙ ወምን ይሁን ለደቂቀ ለኪር ዝብል ባሞይ ትምህርት ተማማዮ ኢትካ ማርያም ላ ናይካ ካብቶም ጓኖታ ተነን ዝብል ትምህርቲና ሰማይና ነና ለዋን ታይሉ ፈኑ ብርሃነ ከወጽድቀ ከይሉ ሰንበት እዚህ ብርሃን ይባል ብርሃን ከአ ክርስቶስ እዩ እሞ ብርሃን ክርስቶስ ዝግለጸሉ ብርሃን መንገድ ብዙሕ ነገር ዘስተምረና ጉዳይ ስለዘሎ ብዛዕባ ብርሃን ኢና ሎም ክንማሃር ፈኑ ብርሃነከ ወጽድቀከ እማንቲ ብርሃን ወይዘዳን ደብረ መቅደስከ ውስተ አብያቲከ እዚዮ ታይ ማለት እዩ አነ ብርሃን ዓለሜ ከም ዝበለ ቅዱስ ዳዊት ከዓ ብርሃንካን ጽድቅካን ብርሃንካን ሓቅካን ላእኸልና በለ እቲ ብርሃን ንሰባት ንኸብርህ እዩ ብርሃንካን ሓቅ ጽድቅካን ላእኸልና ንሳተን ድማ መሪሐን ኣብቲ ቅዱስ ስፍራኻን ኣብቲ መሕደሪኻን ክወስዳና እየን ይብል ኣሎ ምክንያቱ ብርሃን እንተዘይኮነ ኣብቲ ኸዶ ኣይትበልጥን ኢኻ ብርሃን እንተኮይኑ ግን መገድኻ ዝጥሕ ኩሉ ሻ እሞ ብርሃን ኮይኑ ክርስቶስ መፅኢና ኣሎ እሞ እቲ ብርሃን ከዓ ንዓና ከብርህ ስለ ዝኾነ እቲ ብርሃን ናብ ሰብ መፀ እዩ ዝብል ዘሎ ኣብ ማቴዎስ ንሪኦ ከም ዘለና እቲ ኣብ ፀልማት ዘብርህ ዝነበረ ህዝቢ ዓብዪ ብርሃን ረአየ ኣብ ዓዲ ሞትን ድነሞትን ዝነበረ ድማ ብርሃን ወፀሎም ይብል ኣብ ፀልማት ዝነበረ ህዝቢ ክብል ከሎ መን እዩ ህዝቢ ዓለም ብምሉእ በቲ ናይ ኣዳም ሓጢኣት ፀልሚቱ እዩ ዝነብር ነይሩ እሞ ክርስቶስ ግን ነዚ ኣብ ፀልማት ዝነበረ ብርሃን ምእንቲ ክገብር ነታ ኣብ ሓጢኣት ዝነበረ ጽድቂ ምእንቲ ከውርስ ነቲ ኣብ ፀጋም ዝነበረ ናብ የማን ምእንቲ ክመልስ ክርስቶስ ብርሃን ኮይኑ መፅኡ ስለዚ እቲ ኣብ ዓዲ ሞትን ጽላሎተ ሞትን ዝነበረ ህዝቢ ብርሃን ወፀሎም ይብል ማቴዎስ 1:4-16 ዮሐንስ 1 ከም ተነበልና ሎ ማዓልቲ ክልቲኡ ምስ ቅዳሴ ገጢሙ ቀዳሚው ቃል ዝብል ነይሩ ቅዳሴው ናብ ሃዳሴ ነፍስ ቀዳሚው ቃል ወውቱ ቃል ስጋ ኮነ ወሃደረ ላየነ ኢሉ እቲ ቃል ኣብቶም ናቱ መፀ እቶም ናቱ ግን ኣይተቐበልዎን እቶም ንሕና ዝተቐበልናዮ 318 ርቱዓን ሃይማኖት ግን ንቤተ ክርስቲያን ሕግጋታን ስርዓታን ዘርዓና ንሕና ኢና እሞ ንሕና ስለዝተቐበልናዮ ህዝቢ እውን ክቕበሎ ነቲ ብርሃን ነቲ ቃል ክርስቶስ እዩ ቃል ከዓ ብርሃን እዩ እሞ ህይወት ኣብኡ ነበረት ይብል ህይወት ዘለዎ እዩ ብርሃን እታ ህይወት ከዓ ብርሃን ሰብ ነበረት ንሕና ብህይወት ንነብር በቲ ብርሃን ክርስቶስ ኢና ንሱ ኣባና ከም ዘብርሀ ብምንታይ ዝፍለጥ ወንጌል እንዲያታ ብርሃን ስለዚ እታ ወንጌል ምስ ተነግረትና ግብራ ንሕፈፂምና እቲ ብርሃን ኣባና የብርሃሎ ማለት እዩ ግብሪ ወንጌል ገዲፍና ካልእ ተኸይድና ግን ኣብ ፀልማት ኢና ንነብር ዘለና እሞ ካብቲ ፀልማት ክንወፅእ ምእንቲ ህይወት ኣብኡ ነበረት እታ ህይወት ከዓ ብርሃን ሰብ ነበረት ብርሃን ከዓ ኩሉ ሰብ የብልህ ነበረ ኣብ ኦሪት ዘፍጥረት መጀመርያ ተዛሪብዎ ኣሎ ብዛዕባ ብርሃን ብርሃን እውን ኣብ ፀልማት የብርህ ነበረ ፀልማት ግና ኣይሓዞን እንተዳ እዚ ገዛ ፀልሚቱ ፀኒሑ መብራህቲ ተተወሊዑ እቲ ፀልማት የሎን ይሃድም ስለዚ ንሕና ከዓ ክርስቶስ ኣባና እንተደኣ ሃልዩ በቲ ናይ ክርስቶስ ብርሃን ንበርህ እንተሊና ኃጢአት አባና
أيك متسأليو بحاجات أيكن سلمتنينا مو برهانون كحاضرنا أورتينا مسألين با كلهم نام ابنت من تربط حنبر زعابران كمسكر رايك ونزمزه كلهم بابنت نابو من تخبطعو ابنت ستأمن اتبرهان أباك حاجة يقولوا مالك أتوبناتو أيوب مسيح وما يتقبلوه نتوب يتقبلوه دبلوا كلهم قل مسهل ولد النب وسلطان ولد النب دك الزيابير نقولو مسهل حابوم اسم دلو إذا مسهل زي تبرهان أما مسهل ولد النب من تغيلوا النامسو نتبرهان أمينا نقبلو يقبع كلهم قونا ببنت من تغبط عنبر زعابرهان كمسكر متى أجلنا توكب زبزب برهان حقي أب علم يمتنا بلاي أبي وهاني شو من تعسك تقول شو يسوع أنا برهان عالمي أنا برهان عالمي إذا سبني برهان هوت يركب أنا برهان عالمي إذا سبني برهان هوت يركب إذا قال لي أبي حاجة قال لي أنا برهان هوتي سلازي هوتن برهانن كابو خمس ركب إذا سبني بهوت كركب إيو إمبال أطلمات أي خيجن إيو إلى كم بحدش بلوكم الله إيو عندنا يوحنا 10 ساعات أنا بقوله برهان على الإيه أنا هله برهان على الإيه إذا أنا ذله برهان على هو مالتي أبرومي هم تربنا قبل سلمات كوانا دربينا أطوال برهان كنلبسي بإيدنا قولوا سواليا كل غفوز قبل سلمات يجيبا حق انت لاغوينو سلك انت لاغوينو لحفر يقولون أكل مساباتي خاتك برهاننا بعالم ملئ دك سبقين قورام كفوس لزغنو برهان سألو أتي برهان سألل أكو يقولو أتي برهان الملالس قل حكي من تجابير سلس قبره حفر يقولون لغرة أتري يقولون سلذي أتي برهان يسوس كريستوس على مسيمو بزبرهان ذكر المالالس قبل سلمات قريبنا أطوار تنكي غنلبس أطوار برهان غنلبس قدس باولوس بعيدنا له سلذي دقيمون كم تداوي زبلو برهان كان حق خان لاف نساتن يمرحاني ناب قدست خبرخان نام محدر كان يبصحني سلازي بأن تمرينا بتبرهانة تمرينا ينال من قصة أبلاك كن أكون بإن امبر أبتبرهانة تزيلو ناو قدر قرب آيك إلني سلازي أقول إذا فترة مجمّريا مرابن دايرو أبلاك برهان يكون بله برهان ما هوني سلازي أتبرهان كله كابو إيو منشو من يعدو منش برهان ويتنان برهانين عن يسوع كريستوس إذن أنا خبره يلوز قبر برهان الدماء كابتناتو برهان كفيلو إيبو نتعاي بمحال تختبرن
برهان معلتك خون نليت العاد المات كيقال لنا واربتن ورعند ما فتيرو سلذي زوم برهانات اليوم معلت ربع زفترهم برهان يكون زبلة كابتي برهان يكون زبلو بربع كعانة زوم برهانات برهان يكون زبلة بسنبتي زوم برهانات زفترهم كعارو من يعطو برهان ناسو كافلو لون هزبي برهان يكون معجون برهان يكون يزبل الناس له ስለዚህ ብርሃኑ እንመላለስ የእድ መላዶ አና ንሱም ከአቤል ለና ታሐጡ ዲያ አብት ብርሃን ዲና እንመላለስ ዘለና ወይ በተጸልማት ገርና ያዕግሽ ግሽ ዘለና ስለዚህ ቃል አምላክ ይነገራሉ ምክንያት የብልና ቃል አምላክ አንታዩ በትብርሃን ተመሪና أبنسها من بس تودعنا ممكن نسها أيدر بيننا نكون وديكم كتنفيكم أي بلدنا وديكم تنسحكم بنكروا كل جزء نسها جزء يقول أبز قبل كايو كم تولد تموت تجاهل كتنسحب نوري مرياتو كاين جاجل قبرنا نجار كيقولو سيطان دبال تقاراني قالو السوف فتوة تولنا مو بس فتوة بينا عننا نقول له فتو أو حتى يعرف مودة يمثلنا نتري نفري نهتم نصبه نتعي نخبر نخدم نسلم يمثلنا قم الزيابية زي يقولوا نابرا أيكونن نابراون كون أيكون ما الزيابية سي بتبرهان تمرالة شغل لنا خلو هذا ما عاتفنا ندرس كلنا كنت سكم لنا جريم كل جوي جزء سكان سعادات يروون له انتايبن بسلا تمر دنام داوود وديل له بربار بعد دناموت قاد تفكك كفو أي فرده ليه سلمن داي بترغال مركوز كان يحق زالي ليه كدوس ساعات درس كدوس من يخاطر لغان تايلو أمني ولق ودنسا وأمني وركو ستلمت إلو زيابير يبرهن لي زيابير يبره ليته إلو سلذي انت دعت برهان مزان عليو بسلمات انتخدناون هناك فايدة فنينا برهاننا زيابير يومو بس برهان كن مالالس صبو زحلنا زيابير موداتو نهريهم انتايو أبتي كمل كلو كريستوس أبتي لحلاي مساعد أبتي تنساعد له جوايه لسوم مساعد كان برهان لبيسوم برهان توانا تيفوم بيمان يقومو أبد لسوم كردسان برهان لبيسوم برهان توانا تيفوم زغدان والزون زفون أيكون انت برهان كان من شيء جابيه كان تتكباري بتكبارو بيبروهم عليه أتوم عبد الرحمن زين لوجن سلمات لبيسوم سلمات تقوانا كيفوم كوف مسيلوم فسوم قويتوم ديابلوس مسيلوم بسقام يقومون سلذي برهان لبيسنا بيمان من تنكوم دور برهان يسرعنا جابير عمنا نايسنو تكريستيان بركتان رديتان يستسبنا قدس قالوا وابن بنا حاجرو لعين نعنا ون نلبنا زمد سيدي ورق جابير عمنا أنا بقول ده نجاكم بتفليك جري مسلمتي أبزقن سمام كنا قررلهم زي دليل نايك كدوس أو نارجاوي مقدسي عسرته نيو نارجاو عسرته نيو نارجاو حمته نيو نارجاو عسرته نيو نارجاو حمته نيو نارجاو إسلام حمته نيو نارجاو حمته نيو نارجاو عسرته ربعته نيو نارجاو حمته نيو نارجاو إسلام نيو نارجاوي حموشته نايس الله سي مقدسي ميتي نايس الله سي أسرع نايس الله سي أسرع
نايسلاسي أسرة نايسلاسي أسرة نايسلاسي أسرة نايسلاسي عسرتة نايسلاسي أسرة نايسلاسي أسرة لو ناي ميكائيل عسرتة نايسلاسي أسرة نايسلاسي أسرة نادي مريم حمولتة نايكنا نورت حمولتة نايك القص أسرة قدوس ميكائيل سلاسي شكرا مسلمين بعضهم مكذبين مكيال سلاسي كايهم سمكادو وين يبغون لو شاك شيء لنا تايز دلو زعامو يسكاج زخاخرنا دي نايروديون توادون تيبي توادون يقبر كابتن أبيات كريستيانات توادون يقبر مناتو أتوم كانت كم تبعمل زولكم نفس وكف كهن عام تعرشين ولا تقرنت عنه سلمتاي السزعية زلعيو بزح مجال كم بعد اللي يادلو كم بعد سعود النو كم بعد هاجرات عرب بيتك سيال جو زورو معو خفيتو بو الناس قلقلو يبزلو زلو على كع من حزبناون في حقنيا حبيتا تمرت وانجيل بعريو تمرت وانجيل تزولو ديرو زغلو باسل سلين اي محلو نيرو تمرت وانجيل سلازا حصرغن كل تهزبي ببناتو كسرح دلي حدا مسيو سواك خون حدا مسيو قداسي ابن حدا مسيو خالق يقبر مغنياتو والناسي ناتا هيتا كريستيان كمزي قانجا سقران البال تسعيرا كل سب ممهرا كونا ببدوالو خوينو يركبالو نقرقن كابزن موسى نتهزبون كنو حبريتان مهاب اتي راديون تلفزيون بتاع بسرح سلازلو نحنا سلنخون نقولو كم تتبالي حجزنا كم قبر جاري يصبو زهلنا التي فورمي بكم على سجاد فلين كما يكنكم عند غنيهم ومن قص إلى أتيم حكسي قد سالي كون زلوا هناك اللوم ترى يبدأ سنتين سواء بعد توكل لزهنا كم قد سالي كم تحكي عناس كم يوم خمسة أشياء مدرب زلوا نحن هون نقول نخلصي كل زي كم مدرب هم بيتنا تحري وفينا أو روح زهنا نقول أنا قلت كذا أتي تلفزيون الراديون تقطع يبلني كان زولو كان ملو عالم سلزغي بزح طبعا خمسة لغة بتصير قال كم زغتي له خزارو زدلي أبزياس بزحت عندنا أبنات بزح بتصير أبزياس ساتة بزحت هنا كم تي أبزل لما بحس أبتي ناي مسح موسع بتعمي عقوبات أيقوننا لذي أبزي زخونة أبالي يخون أبالا يخون ناي سلاسي برد كركب زدلي أبناي مسح يساتف كمون إتن حج حيزان أزلو أنا شاهي نو نسخ عسكيمو أنا خطيب ساعتي بحال يقولون مدبن حيزان إتاشان فلعكا كتكت الألوان مالتي عشاي يتفلح أنت معي لا اختلفت غيرها كل سبيل أو مخرج تغيبل خير أي مثل من سلازي عشان تقتل يتي ناي مسحك أبال زي أبال أيكون ناي برخت ناي سلاسي برخت كركب زي كله أبدي ناي مسحك ساتف إنا نتابع سلازي كلهم يتوهوا يعني
بسم أبن والدن منفس قدوسن هذا أملاخ آمين زاوير أملاخ ناس خبرات مسكنن يكون لحرزات مرتنا بزي كنقول وتصنعوا دعوات يبن راديو قرب نرينا سلزي نبابنا ما نوجد شو حد يشتين رأي فيديو لاتنا وانجيل لوكاس معرف شو مونته وانجيل لوكاس معرف شو مونته تاير جمير له جوهم وانجيل لوكاس معرف شو مونته تاير يسجمر يسوسن صعبوا أنستنيم أكونه انتهي زبل بزوحات كاب حمامن قالين كأخوا قالين تستفى وسان وعال مريم مقدلاويتن قال من يزل له صحيفة زلنا سوسنا يرزق كل الله يكونه سيبان ونيرا زوحات أنس سيبان ونيرا كاو قتيلو حنت الاستلا تاعت قتل الهري تخيلات أتوه زعبا زران تخيلون أويز خير بحسابات مستأكبوا كابوزحات متاحف مستأكبوا مسرائي حدا مسلا غيرهم مغرب جميرو زعبا زران زران أبزي زران زران سلسة نقر نري تزرعي منيو قويتايو هيكونا بغلتي مسل حدا بإكزابير قويتا بعلو قال أيضا ما بمهارا ونقير بعلو اتقال يسبخ اتتسبخ قال انتايو تزرعي انتايو قال إكزابيريو تزرع قال إكزابيريو توم مريت دمان تايم حزبيهم ويكال دباتنا يوم أبلبنا زلنا نقري سلازين سلسة نقر كيرو تزرعي كزر واتيو تحادا بي ونيقو أبي أما قدي ونيقو تاي قبرة يعواف متين بلعو ها ترقت قالي ودما عواف متين بلعو قاليتي أبي تزاريو أبكى وحي تزاريو تبكى وحي تزاري خنتا يكوينو ها سوس اللازي يقولو كاتيفو هاقو غيز بلا يقولن نقصة سالساي أب إشوخ زبازو حوتا إذا إشوخ زبازو حوتا خنتا يكوينو تشوخ حانوغو أو قولو تاريخو سون رابعي أبصبغ وتاوديغو بزح كافري مسلو أبقطع 10 حدا يجمر ترباميناتو أب 10 حدا جميرو يجمر عرف شمونته وشوعات وقدما كنا ين عرف شمونته يزلهو أب 10 حدا جميرو شو ترباميو يمتصل ترباميو انت يزبل اتي أمريت تزرعه تاير ترجمو ها هو ما قد تزرع زيهم سبع زيهم كم من تايم استغلهم أجوهم يسمعوا يسمعوا then أبلبهم كي أتوا سيطان تاي قبره كي آمنون كي دحنون سيطان تاي قبر يبن أبلبهم كي أتوا خلهم يمنتلو قلن تاي قبريو يسمعوا يسمعوا يكون يسمعوا حجنا نوعنا نفسنا لا تنامي نسمعنا أنت ينقبل بدحري قصر قال أي توم كان أي تزرلو أبكوا حتى زرع تبكوا حتى زرع لما أنت أيو بحاجوس يسمعوا ويز ولا يكونه شعور فتنامس مسألة كن يخدوا نجزيو يوم أنت يسلا زي بلنا سور سلا زي بلنا ميزبلنا أيكونه سور سلا زي بلنا قالت كيف هم يخدوا وأوشتم صبوا يروم يسألون يسمعوا أطرحهم زلوا جن أو ولا حد نقول كقولوا أفتنوني ولا حد سعري قولوني بنتي يسمعوا وقال قولوا سالساي أمن تايو أبي شغل أنت أبي شغل كنت يسخون يسمعوا بحقوس يسمعوا بما قدهم يخلوا يزبلا بس حفتي أكونه بما قدهم يخلوا مقدم كيدهم بحاليوتن
هابتن طعم نبرتن يحنو تاخي يكونوا تعرفوا تاخي نوين تعرفوا كيف رأيوا تعرفوا ويتان يدلدلوا خفتا قرب مسلكم رأي مبقات راح يكونن ስለዚህ ዞም ሰባት ሲዮም ደግሞ በሐጎስ ሲዮም ተቀበልዎ ግን በመገዶም ሁሉ በትሱስ ደዲዮ መገድ ዘይኮነስ በናይ ምን መገድ በናይ ባዕሎም መገድ በናይ ባዕልና መገድ እንታይ መስለኩም ንብረት ሓዳር እዚኦም ኣብ ምድሪ ኣብ ዓለም ንገብሮም ኩሉ ሻዕ ንሓስቦም ነገራት ኣይኮነ ናይ እግዚአብሔር ፈቃዱን ይኮሱ ግን ምስናቱ ኣጋጢምና ይንወስዶን ኢና ስለዝኾኑ ሽዑ እንታይ ይኾኑ እቶም ባዕልና ኣብዚ ምድሪ ንርክቦም ነገራት ሓኒቆም ይሕዙና እንታይ ከይንገብር መንፈሳዊ ፍረ ከይንፈሪ እቶም መጨረሻ እንታይ እዮም ዝኾኑ ኣብ ፅቡቕ መሬት ዝሰምዕዎ ኣበይ ዝቐምጥዎ እዩ እንታይ እትብል ተፅሕፍቲ ኣብ ፅቡቕ ምድሪ ነቲ ቃል ሰሚዖምሲ ኣብ ምንታይን ልቢ እዮም ተቐምጥዎ ኣብ ቅኑዕን ፅቡቕን ልቢ እዮም ተቐምጥዎ ኣብ ቅኑዕን ፅቡቕን ልቢ የቐምጥዎ ነቲ ቃል ሽዑ ድማ ብትዕግስቲ ድማ ይፈሪ ትዕግስቲ ወሳኝ ተናለዋ ክርስትና ኣብ ሓደ መዓልቲ ዝቕየር የለና ሂወት ይኮነ ተስጋዊ ሂወትና ከማን ክንደይ ፃዕሪ ሓትት ንክንቅየር ኣይኮነ መንፈሳዊ ነገር ከዓ ክንድኡ ኣለዎ ብዛዕሪ ኣይኮነ ብህድኣት ወይ ከዓ ብትሕትና ጌርካ እዩ መንፈሳውነት ዕወት ስለዚ ብትዕግስቲ ድማ ፍረ ዝፈርዩ ካብኡ ቀፂሉ እንታይ እዩ ዝብል حبو مبراتي زارب تايلو مبراتي واللعس توم زاتو برهان مثلا كونا ميلو ابي زقمطو اب تحت كفر زقمطو يلن سلازي تاي زقبب اب لعلي زقمطو سلازي لشعو زي قهاد هبو يلن مو زي فلت ناب قلت زي وصل سور كا يلبون نغزل باركس تايقبل زلوو يوهبو زي بلوها تازلاتو كون تايقبرو يوسدلو نمن يوهبو تزلوو يوهبو مجرشا تايتبل مجرشا زلا سلازي كما يجركم كما تسمعوا أنكبو اليوم يوم سلست يوم ننري ننزلوها مريم ناي نسمع قدايو أتى أسمع معي شكر كما يسمع عمو يتشكر أتي بيرسونالي معي وسرسب فريفريلي أتي أرحيقو تسمع سبكا كم تنسلس تبوتها تكون يدرف مالك سلازي بنسمعه أزينا هنتك أسلز كبانا كاو قصيلو تايزبل أتي يسوسن يحواتون يبل شعوعو مس أفتسس بخلو يحواتون أديون ما تسمو بزو حساب سلازنا بلا رفبوي كأرون شعوعو كافتم أوزنا بورسوات انتاي لومو ديحاني حوات كان كريو هذا اللي يقول له تايل من اللي سلم دين حواتين سي أم كلام لا سمعوا يوم لمس تربامين لو ناو خينا أسكتنا ناس هون غير ما تسمع جمرة ستنا خفنا يوم نسوق دين حواتين سي زم نقال أملاك تسمعون زجبرون يوم إلو من لسلم يحرقوا حدا معلتي بالله أتصعف تحت متحف تناش تدام بكم كينكم هذا معالتي بل أبزي آدم ما هذا خاب معالتي يتجمير والو سلازي قزي قابل له مالتي كاو انتاي يرو نعناي نساقر يلوه نابي ناب تسقر معالو انتاي تبل عديا نابي متساقر نيرون ناب قرقي سيرون يتبل كاو عاب مركب سقيل بداخل خلو انتاي تفترن معالل تسيو السوخن انتاي قوينا ويتا قادك يسو سلازي زمعبل دابرت عنا زا مركب كتفادلي دك مزامر تفريحه دايلهم قويتا افا انا ايلهم كنت افدنا حرقنا ابزي عيقونت ابزي انت اتبل افا انا اول جيل ماتيوس بماركوس يا الناس شعو قويتا تنسيو دايلهم نت داليا صبو مجمره تايقرو نتنفاسن نتماين جناحهم ايوه دخلت يوم توم زرب شو زنبرو جناحهم شو تعمل تايلو الناتكم دا ابيارنا شعوع تايلو
إزاي نفاساتن ما يتنزلوا أمّا زئززهم أمّا زئززهم أمّا تام نماين نفاسن يئززهم أمّا زئززوس من كونيو إيزو نماين نفاسن زئززهم أمّا زئززوه ماين نفاسن يسمعوا اليوم كم يقرأون سمعوا لازم كم يقرأون يئززهم سمعهم كاي يئززهم فطراتهم يوم هيكونا سندي فتيروهم ስለዚህ كل فطرة بعالم نيك زيادة قام قايسة مني نحن خايف تشوف مثل أبانا خا كم تم ماين فازن زأزز نحن خا أو يمثل تفدلينا أو يدلو فطرة العالم كاب كلام كتاب حج كله كم زلونا تعزز زي الخير دلو بزي كمان بزي كون بسبب سبق أخذ مجمع تجميع كتاب حجي أنصار حق أملاك خير هدأت من كنا عب هدأت من كنا أريد الله أبنته كابتن ويتا كان أنت زحده رشعو تامر كابت نبي وسيحة نمرك وسيحة تامرت عاد تبهر نيرا أقوم تيار خبر حدا أكان أنت زحده روسب مسرا يوم تاقوي مثلا تاي قبره قدم سيقدرلو تحريو تايزبل بزعبات سك زارب كله نسو نوح زمن كدان كي تخدنا أما قابل نبر أبيت زي كمة نير نوح زمن كدان كي تخدنا أبي أما قابل تهري نقول تاريو أديرو أبكمي ورقة بعبيد مسؤول يسوس ولد العلام لا مساحة كان تعرفني كي تستقيني لما نكالو بلو لا تروحس منفس كابت سبايك وس أززو بزوح زمنات حادير وانا برمو بزوح زمنات بزوح كزي مسؤول نبرمو سنستلت الموقع يعني أسر قل كسيطان تاي قبرو ما أساريو فاتحنا بي كل لبلا لا يزبل ما أساريو يسبر تقاني عندما نبي سدو نبرها كل لبلا فاتي كنا دليل كنا نسقبرو تأوش تقولنو كزي يوازر لسبكن يمرحو تسوايو أبغى أنت يقولو سب خلتنا قريز مرة ويد منفس قدوس ويد ما كان سبزي سلاز بحاجي خاف مرة تخل أبمون جوز بحالا كهدوني منفس وعنا سلاز يوم تاكلنو بتشارش كويس أنت جرو من يسون كايرو حدي توك تايل من يسون بزوحاتنا مو لاقيون سم قطر بزحيب شعور تايل قويدا أبو برتع مقاس حسمات كرد يبلعو نبرو ناقو متاو فقد اللهم كا لما نوو مثال ما انتهي كبيرة فقد اللهم نابي كيلو نابتنا حسماتات تنا حسماتات كنتاي كوينا ناب بحري آتين دهريو انتهي كوينا توات سب حاويو كلتنا قال كوينا كلتنا قال صحيح له نو كرميو تايز بتروح فدار له مسلكم توم حزبي توم زهونه مسرعيو نابيوس ماتو شو توم قاسو تيم فريهم نفتعد خيدهم نجيرهم ما يكونن زخونه نجار كريد ما ماتيو مسرعيو تسلم تاي كوينو حدا كدانو تخدينو كالايتي نابلبو تماليسو اثبت كلتنا نجار يجيرو كدانو منياتو اتي اوش زنبره اكما زو تصلو نيرو كدانو عرقانو شفينو نابلبو خاطر ماليسو زين كنت عبيت حيالات كراتي اتي توفو ود مستفى مستملته ابو انت يجي مجمريا لبسي لبسلو مجمريا سلازي نابلبو مملاس قدامي ناتيناتكم سراحي ناي مخدان كان اكزابير سراحي سلازي كدان تخديدو نابلبو تماليسو كوفيلو ساني هو مزيوم اذا تخبر نجار مسرعيو سنبل شعورو إذا نجار أكندي دمسكننا عملهم تاجرهم كابوت أمر حالا منهم كده بناخذ خباب زيلهم مثال ما تاجروا أو تزيو تملي سنفت حلوة نفتح تبقى سلاوته
ልክዕ ምስ ተመለሰ ወለድ ምስ በለ ሓደ ናይ ቤት ጸሎት መራሒ ኣጓኒፍዎ መን ሽሙ ነይሩ ጓሉ ሃይማኖት ጓል 12 ዓመት መን ሽሙ ያሪኦስ እዚ ሰብ እዚ ጓል 12 ዓመት ነይራቶ ሓሚማ ክትመውት ደልያ ኣላ መፂ እንታይ ኢሉ ጎይታ ናብ ቤተይ ግዳእቶ ምስኡ እንዳኸደ ከሎ ብዙሓት ሰባት ጠቕጥቦ ነይሮም ይደፋፍእዎ ነይሮም ሓንቲ ነገር ኮይና እንታይ ኮይና ካብ 12 ዓመት ጀሚሩ ደም ዝፈሳ ዝነበረ ሰበይቲ ወሩ ሰሚዓ እንታይ መፅያ መፅያ እንታይ ክትገብር ጀሚራ ክዳኑ ዘፈር ክዳኑ ተንከፈቶ ይዝብል ዘፈር ክዳኑ ተንከፈቶ ሽዑ ብዙሓት ሰባት ጠቕጥቦ ኣለዉ ኣይኮነን ደው ኢሉ እንታይ ኢሉ ሓሂቱ መን እዩ ዝተንከፈኒ እንታይ ኢሎም መሊሶም ቅድሚ ኣላ ሓንቲ ቃል ኣብዚኣ من يستنكين نبلا كلهم أيفانا كلهم سي أيفانا هني تنكف خان هني تنكف خاني لأنه معلومات شعوب إتروس أمامكم تنسين تايل أزو كل سنة ناس أتاكا تنكف راح يكون استايل سكالالو تنكف راح يكون عندك مثل الغات يزرلو جن حيلو خابو خمسة أسلاس تردون تايلهم حيلي أباي وزين شلو تسبيتي كم زي تحابت يزبط تصحيح أكونه كم زي تحابت مسفلتك أنت كبرت لسيا أو كرسي كده ودقت شلو كسر واحد تصحيح أنت تبت تزخوانا نجار أكتر مخلو نجارات يزبط أكتر مخلو منياتو تحابيات كير حسيبها يا أصلا تاسبيت دما كم زي تحابت مسرائيت راعرع نابلت مسألة سجلت له أقدم كله حزب دما بمن تاي مخنيات كم استنكيتو شعون كم زحويت نقرته سلازي فلتني فلتيو يكونه جن مهاروز قبهم عكبابي فني رمي تحريون تايلوا يخذ بالي نتكي الحانة كيلو بسلام كيديلوا كاوكم دابرنا هذا ربو كله كافتي جزا نايتي حلقة نايتي نبيت صلوت من شو ملنا يا ياريوس هذا سب ما تلاقيه تايلوا ما يتجا والكا أيتركم ما يلوا بكا ساعة موتي حيلني يروى سواء يسرح تمويت هاكنت وديو ساعة كندا يوم نقول تدي فلات ونيرم ساعة كندا هيوت مللس هيوت كسوق كم زغل ليميت يوم جرمولو حمي ما خلى تزاركوا يوم مفوزة عينه يخري قوي تايلو تسوي تايلو أي تفرح من رايل دهريو نفسك كذا تقدر مسكولو تيتكاتيمو زحات أو بنيرو ما يكونه نمن حزاتي إدروس نو ثلاثة سواد إدروس يعقوب يوحنس دم ثلاثة سواد حزو نمن أبوان أديان حزو المشتاق مساعة وقت حاج أو بريوم كبخيم مسرعيهم تايلوم أي تبكيو أي تحزنوا هيك إساءة هذا الليل شو عزم الرسول مرسني راو كم سموتت ثلاث فرط نبروسي سحقوا هذا زي ولا قبرناهم يكون زابير سخبروا كم زخل نتأرات رمو تسفانا يود شعو انت اللوس بل زابير تلوس قبروا أو تتبسح زيهم دما ساميلا مويتا بقى أبقي عايل شعو نزيهم ثلاث ذيك مزامرتون أبو أنا اللي عند رايح حيزو تناقر غيره إلى حذا تايلو تنسيلوا إزاي أملاها وكالي تنسي صار ما بوب وتنسل توم سترابيت دمان تايكونو تقرموا يبل هذا حفتي تامعرف بزيادة ود نقولنا الله عليك قصد الله ود سلس لو ما عند بزح نجنا تنكيفنا
እንትን ተናፈፍናዮ በቃሉ ጥራሕ ስለዝኸልናዮ እዩ ቶም ሞር ዲቴል ክንመሃርና ንብል ረቡዕ ሰዓት 6 ስለ ዘለና ረቡዕ ተመፂና ሪቫይስ ንገበር ንኽእል ኢና ማለት እዩ ካብ ምዕራፍ ግን በዚ ወዲኣ ኣላ ካብዚ ቀፂለ ናብታ ናይ ሃገረ ስብከት ዘላ ናይ ቲቪን ሬድዮን ዌብሳይት ከእትወኩም ይሓንሳ ንዓ ክውላዕ كلكم لدوا يكوننا حبريتك اللي هو كنا لنا ስለዚህ ስቲ ቀንዲ ተም ኩሎም ናይ ሃገረ ስብከት ቤተ ክህነት ዘለው ታትና ኩሎም ማለት ሻለፎ ኩሎም በብጊዜ ተመድቦም ማለት እዩ አርዕስት እንዳተመረፀ ትምህርት ይሁን ስለዚህ ሓደ ኩልና በበወገና ቴሌፎን ዘለና ለካ ክንሰምዖ ክንመሃረን ካላይ ንዚህ ክንገብር ሶልካ ኮደን ሓገዝና ለኩም ዘለና ብዙዎች ስለዘወዝ ዘሎ ከምቲ አቦታትና ነገሩ ተመስገን ነገረኩም ሓገዝኩም አይፈልየና አለልኝ